السلام عليكم متابعي قناة استفد. اشترك الآن عبر الزر الأحمر وفعل الجرس. شكرا لك. ضمادة الزنجبيل تزيل البلغم من الرئتين في ليلة واحدة وتعالج السعال الكريه. العطاس والسعال قد يتفاقمان بقوة، وإن لم تسارعوا إلى معالجتهما فقد ينغصان عليكم مخططاتكم لأيام وأسابيع. وعندما تصابون أنتم أو أحد أطفالكم بالسعال تحارون ماذا تفعلون، لكن نقدم لكم طريقة طبيعية تخلصكم من السعال فورا. إن محاولة النوم وأنت تسعل تجربة بغيضة بدون شك، وكثيرا ما تفشل، والأطفال الصغار بشكل خاص قد يتأثرون كثيرا بهذا السعال لأن مناعتهم ضعيفة. عندما نصاب بالسعال يسارع الطبيب إلى وصف الأدوية الكيميائية لإيقاف السعال، وغالبا ما تكون هذه الأدوية فاشلة، والطبيب للأسف لا يخبر الأهل بالتأثيرات السلبية لأدوية السعال ومضاعفاتها. وجع الرأس وقلة النوم والصداع النصفي من التأثيرات السلبية التي تحدث نتيجة العلاج بأدوية السعال. ومن المكونات الشائعة في هذه الأدوية الكوديين والديكستروموثيفارون. عليكم أن تضعوا في بالكم أن المكونات الطبيعية أهم كثيرا من الأدوية الصناعية. جربوا ضمادة الزنجبيل والعسل للقضاء على السعال فورا. المكونات: ملعقة كبيرة من الزنجبيل الطازج أو بودرة الزنجبيل، عسل طبيعي، زيت زيتون، طحين، وبحاجة أيضا لتلصيق وشاش. الطريقة: اخلطوا العسل مع الطحين، ضعوا بعض زيت الزيتون ومن ثم أضيفوا الزنجبيل واخلطوا المكونات من جديد. ضعوا الخلطة على منديل ورقي ومن ثم لفوا شاشة حولها. ثبتوا الضمادة بتلصيق. في حال جهزتم الخلطة لطفلكم عليكم أن تلفوا الخلطة وثبتوها على صدر طفلكم قبل الذهاب إلى النوم ب3 ساعات. بالنسبة للراشدين عليكم تثبيتها طوال الليل، كما عليكم أن تعرفوا أن ضمادة الزنجبيل ستجعلكم تتعرقون أكثر من المعتاد. ليس لضمادة الزنجبيل أي تأثيرات سلبية، ولكن يجب تحضيرها بعناية، لا سيما بالنسبة للأطفال لأن لديهم بشرة حساسة. في النهاية نسأل الله لنا ولكم العفو والعافية.